سي ديال الفرقة. دابا غادي نخدموا ان شاء الله كما قلت النهار الاول ملي جيت المغرب، خصنا نخدموا المنطقة ديالنا، خصنا نخدموا الفرقة ديالنا. لقينا كما تنقولوا beaucoup de problèmes هذاك الشيء، ولكن الحمد لله دابا كما شتي دابا في الجمع العام ديالنا كلشي صوت عليا وصوت على اللائحة ديالي. غادي نخدموا جديد. اهم حاجة اللي تنقول انايا هي نخدموا المنطقه، نخدموا l'académie ديالنا اللي تنعتمدوا عليها، نخدموا الفرقة ديالنا، و les problèmes اللي طراو هذه سنين نحيدوهم. كما قلت انا هذيك النهار في واحد استجواب، علاش ما نهضروش مع سيدي قاسم؟ علاش ما نهضروش مع سيدي يحيى؟ علاش ما نهضروش مع المنطقة ديالنا، نشوفوا كيفاش نتعاونوا باش نرجعوا في واحد المستوى اللي كنا فيه واحد الوقت، لا في الفوتسال لا في الكره. ودابا ال première règle اللي خصنا نحيدو l'âge ديال 23 عام. لعبت عنده 23 في l'amateur، لا في 23 عام ما تقدرش يلعب الكره، ما تمكنش. حيت حنا اللاعب، انا ex-joueur l'équipe nationale، لعبة المغرب تختاروا من 24 حتى 27 عام تولي اللعابه مزيانين. donc اللاعب اللي تيوصل 24 عام خصو يحبس هادشي. خصنا الفراقي كلها نجلسوا نحيدوها، هي الاولى. واهم حاجة كما تنقول انايا، اي فرقه، اي رئيس خاصو يجلس، نجلسوا بعضياتنا ونشوفوا كيفاش améliorer، نبدلوا شي حوايج، حيت ماشي حنا اللي ضايعين، ماشي انا اللي ضايع كذا رئيس، راه ولادنا اللي ضايعين. وهذاك الشيء اللي ولادك تضيعوا راه الكره تضيع معاها. خصنا دابا نخدموا، خصنا نجتاجموا، خصنا نديروا يد في اليد، هذه المنطقة كلها ديال سيدي سليمان ونزيد عليها سيدي قاسم، باش نزيدوا لقدام ان شاء الله. اهم حاجه هي نستابيليزيو الفرقه، هذه اهم حاجه. deuxième، خاص اللاعب توفر له هذاك الشيء اللي خص توفر له. ما تمكنش تلعب عامين ما مخلص ولا عام ما مخلص، اللي تيطرا في الفرق كلهم، ماشي فرقه سيدي سليمان، راه في المغرب كله، la première division، la deuxième division. وال programme باش يطلعوا الاولاد، راه هذيك السن، انا ترجع لها، هذيك السن 23 عام خصنا نحيدوها. لا حيدناها، هذاك الدري الصغير اللي يطلع في الفرقة كبيره، كاين الدراري كبار اللي غادي يعلموه وغادي يستابيليزي باش تا يزيد لقدام. ونهضروا على الفرقة ديالنا، نهضر على الفرقة ديالي، خاصنا نديروا l'académie، خاصنا نخدموا واحد العامين باش اللاعبه ديال l'académie يلعبوا في الفرقة ديالك الاولى. ونحن اشنو تنديروا هنايا؟ حنا ما خدامينش اخويا. انا تنقولها، انا الاولى غادي نقولها، ما خدامينش. الشيء اللي خصنا نخدموا في ال sport. انا جاي من ال sport، تسير اشنو هو ديالي دابا؟ هذاك الشيء اللي تعلمته في الكره في ال terrain خاصني transmettre اللعابه ديالي. بحال دابا لا سي سمير ولا سي امين اللي معايا في الفرقه، المدربين ديالي لعبوا في haut niveau، راه داو البطوله، راه داو ال championnat. دراري سيد سليمان راه كاين، الحمد لله، دراري سيد سليمان كاينين، كواريه ديال سيد سليمان كاينين اخويا، ماشي ما كاينينش. واللي خص توفر ليهم، الدري اللي ما عندوش الفلوس باش يدخل l'académie وعنده في رجليه، وفر له يتريني، عاونو، خليه يدخل يتريني حيت عنده في رجليه. حنا ما عندكش فلوس ما تلعبش الكره، ما عندكش الفلوس ما تقراش. هادشي خصنا نبدلوا العقلية ديالنا، حيت راه 60 ولا 70% في المغرب كله، دابا تهضر على الشخصين، ما عندوش باش يقري ولده ولا يلعب ولده. هذيك العقلية خصنا نبدلوها، حنا نبداو بها بسيدي سليمان ان شاء الله. خويا، اولا ما تنعولش على الجهه، ما تنعولش على المجلس البلدي، خصك تعول على راسك. لا عولتي على هذوك الناس، هذوك الناس وفروا لك التيرانات، وفروا لك الارضيه، ما وفروا لك كل شيء. ولكن المادية خصك تجيبها لراسك. لما كانش عندك l'indépendance ديالك، ما كنتيش انت indépendant باش دير ال projet ديالك، تسنى المنحة باش يعطيوها لك المجلس البلدي باش تخدم، راه ما غاديش تخدم. انا الحمد لله قبل ما ندخل ال projet قديت ال projet ديالي باش نزيد واحد 5 سنين، وان شاء الله غادي نسكسيدو ان شاء الله. لا، دابا المداخل، شوف، المداخل عندنا درسناه، حنا ثلاثة د الناس درسناه، وعندي الناس من برا معايا ان شاء الله. donc هادشي تنهار الاثنين غادي نوضحوا كلشي لدينا، شنو غادي نديروا ولا ما غادي نديروش. خويا، المهم هي المنطقة ديالي، ماشي سيدي سليمان، ماشي الحسنيه، اتحاد حسن سليمان تكون مزيانه. خاص المنطقة ديالنا، لا سفاسفه لا سيدي قاسم، المنطقة الغرب كلها تكون مزيان معنا حنايا. لا زدنا حنا لقدام خص اخرين يزيدوا معنا، ما تقدرش فرقه واحدة تزيد لقدام، خصنا كلشي يزيد لقدام. هذه المنطقة كلها خاصنا نجلسوا، الرؤوس الفراقي كلهم يجلسوا، نشوفوا كيفاش نعاونوا هذه المنطقة تزيد لقدام. لا زاد سيدي سليمان غير بوحدها لقدام راه ما مزياناش، ما تكونش منافسه. انا بغيت تنافسوا معايا اخويا باش كل حرب في ال terrain، هذا هو اهم حاجة عندي. لا، شوف، عزيز عمري مدرب كبير، صاحبي، صديق ديالي، وتا la famille ديالي بن دريس يلعبوا في سيدي قاسم، راه la famille ديالي. donc لا سيدي قاسم لا دار العامري لا المنطقة كلها ديالنا. ما تهضرش على سيدي سليمان دابا، تنهضر على المنطقة ديالي، تهضر على المنطقه. خصنا دابا اللاعب اللي كان في المنطقة راه نقدر نديروا فرقه ونطلعوا بها حتى ال première division، راه ماشي سيدي سليمان. سيدي قاسم تزيد لقدام، حنا نزيدوا لقدام، سيدي يحيى يزيد لقدام، كلشي يزيد لقدام. هذه اهم حاجة عندي. ما شتي من ال discours اللي تنهضر عليه، ما عمري تنهضر على راسي، تنهضر خاصنا نبدلوا العقلية ديالنا. انت مشيت ضدي، انا مشيت ضدك في ال terrain، حاجة اخرى تنافسوا، ولكن نقدر نتعاونوا في l'académie، نتعاونوا في ال matériel، نتعاونوا في les entraîneurs، نتعاونوا في اي حاجة نقدروا نتعاونوا اخويا، خصنا نتعاونوا بها. هادشي هذه اهم حاجة عندي اخويا. انا رياضي، تفهم في الرياضه، ما باغيش ندخل la ligue، la ligue ça m'intéresse pas. انا باغي نبدل شي حاجه، بغيت نبدل شي حاجه، ما نبدلهاش في la ligue. la ligue ما تبدل لك والو. ملي دار لك l'âge ديال 23 ans راه قتلت ال foot amateur، قتلت ال foot amateur، حتى يقول لك اسيدي لا، ما وصلش 23 عام première deuxième division راه ما عندوش رجليه. انا je suis pas d'accord. اي لاعب في المغرب عنده الحق يلعب الكره ويلعب ال compétition. هذه واحد. جوج، عطيني شي فرقه في première division اللي كونات دابا هذا العام ستة ولا سبعة الدراري في première division، ما كاينش. donc لا ما كانش في première deuxième division، حد هذاك l'âge de 23 ans، خلي الناس يلعبوا الكره وخلي الكره تزيد لقدام. كما قال سيدنا في الخطاب 2008 ديال الصحيرات، خص الكره وال sport ديالنا يزيد لقدام. تهضروا على سيدنا دابا لا نصرو، تيقول لك الكره خاصها تزيد لقدام، ماشي تتحبسوا ب 23 عام. حنا في الغرب عندنا واحد القانون de 23 ans. C'est normal، c'est normal. CAC ديك القنيطره تقول لك 23 ans، عندهم un budget de 1,2 million يمشي يشريو اللعابه. حنا ما نقدروش نشريو اللعابه اخويا، خصنا حنا تنقلبوا على المنطقة ديالنا. اللعابه يجيو، اللاعب ديال 24 عام عندي دابا سبعة ولا ثمانية top اخويا، top، يقدروا يلعبوا حتى ال deuxième division، ما عندهمش la chance، حبسوا الكره. هادشي اخويا خاصنا نبدلوه. خاصنا اولا اول حاجة اخويا نجلسوا كلنا نشوفوا كيفاش نبدلوا الكره المغرب ديالنا. راه première division تشوف خويا المستوى ديالها ما كاينش. عاد انت تتفرض على les amateurs 23 عام يحبسوا. هادشي خصنا نحيدوه هو الاول. هذا غادي ندافع عليه وغادي نهضر عليه وغادي نزيد بيه عليه قدام. انا ما تنطاكيش la ligue، ما تنطاكيش la fédération. انا بغيت هادوك الوليدات اللي بغا يلعبوا الكره عندهم الحق يلعبوا الكره، عندهم الحق اخويا. عندك 24 عام عندك الحق اخويا تلعب الكره، لا تهز صاكك انت تريني. ماشي واحد انت عندك 24 عام ما عندك لا خدمه، ما عندك لا والو، لا قرايه لا والو، وجالس في الزنقة تدور مجوج وليداتك. اسمح لي اخويا، الكره ديال اي واحد، l'âge ما عندوش علاقه. اللي بغى يلعب الكره يلعب الكره. كما قال sa majesté في ال discours ديالو، حنا on avance dans le football. حنا 2024، ما تقدرش تحبس الدري تقول حبس هذا l'âge 23 ans، هادشي ما كايناش. كاين الناس الحمد لله، كاين ناس بغيو يخدموا، كاين ناس. انا ترجع واحد ال discours اللي قلت لك، خاص فراقي ديال المنطقة كلشي يجلسوا، كلشي رؤوسا يجلسوا ونشوفوا واحد الحل اللي يقدروا نعيشوا بعضياتنا، ماشي مضادين، نعيشوا بعضياتنا ونتعاونوا بعضياتنا. عندك تلعب مزيان، نشري من عندك ولا ناخذ من عندك. عندنا حنا لعابه مزيان، خذ معاك اللي عندنا نعطيك. حنا تتعاملوا، خاص المنطقة تتعامل اخويا. خاص هذه المنطقة سيدي سليمان وسيدي قاسم نتعاونوا، سيدي يحيى مع السي صبري، خاصنا نجلسوا الارض نخمو كيفاش نعطوا هذه المنطقة راه اللي ضايعة دابا. هادشي تدخل هاد الفرقة هذه عندها تاريخ، اتحاد عندها تاريخ، الشباب عندها تاريخ. اهم حاجة لينا حنا دابا.